قربوا الامتحانات تاع الفصل الاول وراني retard بزاف. الوحدة الاولى راني فاهم الحمد لله، بصح مانيش حال عليها تمارين بزاف. الوحدة ال deuxième يا فاهم ماني فاهم والو فيها. ما تحكيش على الوحدة ال troisième راني هاردة هذيك، ما نشافي كاع وين بدينا وين كملنا. نجو نحكو على التمارين، إيه وحدة ال deuxième ما حليت والو، ال troisième ما نغزرش كاع فيها، راني retard. والامتحان تاع الفصل الاول والدي راهم يستناو فيا باش نخدم، plus قالوا لي ان شاء الله نشوفوا ال résultat تاعك باش نعرفوا راك واصل. كيفاه ندير؟ المشكلة لا من الدروس لا من التمارين. تفرج ان شاء الله، فيها حل ان شاء الله.